نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. نعم. ها؟ شلون؟ فيه يا ايه فيه يا. نعم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ونبئهم عن ضيف إبراهيم، أي عن أضيافه، والضيف اسم يقع على الواحد والاثنين والجمع والمذكر والمؤنث، وهم الملائكة الذين أرسلهم الله تعالى ليبشروا إبراهيم عليه السلام بالولد ويهلكوا قوم لوط، إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إبراهيم إنا منكم وجلون خائفون لأنهم لم يأكلوا طعامه قالوا لا توجل لا تخف إنا نبشرك بغلام عليم، أي غلام في صغره عليم في كبره، يعني إسحاق عليه السلام. فتعجب إبراهيم عليه السلام من كبره وكبر امرأته. قال أبشرتموني، أي بالولد، على أن مسني الكبر، أي على حال الكبر، قاله على طريق التعجب. فبم تبشرون، فبأي شيء تبشرون. قرأ نافع بكسر النون وتخفيفها أي تبشرون، وقرأ ابن كثير تشديد النون أي تبشروني، أدغمت نون الجمع في نون الإضافة. وقرأ الآخرون بفتح النون وتخفيفها. قالوا بشرناك بالحق، أي بالصدق، فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط، قرأ أبو عمرو والكسائي ويعقوب بكسر النون والآخرون بفتحها، وهما لغتان: قنط يقنط وقنط يقنط، أي من ييأس من رحمة ربه إلا الضالون، أي الخاسرون. والقنوط من رحمة الله كبيرة كالأمن من مكره. قال إبراهيم لهم: فما خطبكم، ما شأنكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين مشركين إلا آل لوط أتباعه وأهل دينه إنا لمنجوهم أجمعين. خفف الجيم حمزة والكسائي وشدده الباقون. إلا امرأته، أي امرأة لوط، قدرنا قضينا إنها لمن الغابرين الباقين في العذاب. والاستثناء من النفي إثبات، ومن الإثبات نفي، فاستثنى امرأة لوط من الناجين فكانت ملحقة بالهالكين. قرأ أبو عمرو قدرنا ها هنا وفي سورة النمل بتخفيف أبو بكر. نعم. قرأ أبو بكر. نعم. قرأ أبو بكر قدرنا ها هنا وفي سورة النمل بتخفيف الدال والباقون بتشديدها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى: ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. في هذا أمر من الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم أن يخبر أمته بخبر عجيب ونبأ غريب، وهم أضياف نزلوا بخليل الرحمن عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. نزلوا على إبراهيم نزولا مفاجئا، وهؤلاء الأضياف جمع كريم لا نعلم عددهم، ونقف حيث أوقفنا الله عز وجل في كتابه وفيما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن صحابته الكرام، فلا يعلم عددهم، وإنما هم عدد نزلوا ضيوفا على إبراهيم عليه السلام. وهؤلاء الأضياف الكرام جاء ذكرهم في أكثر من سورة، ففي سورة هود عليه السلام قال تعالى: ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. وفي الذاريات قال تعالى: وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فرغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. سبحانه. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. هذا في سورة الذاريات. ونلحظ في أن التفصيل في القصة في هاتين السورتين سورة هود والذاريات تفصيل متشابه إلى حد كبير، حيث أشار الله إلى نوع الطعام الذي قدمه إبراهيم عليه السلام لأضيافه، وكذلك فيه الإشارة إلى سارة عليها السلام زوج إبراهيم. أما في هذه السورة التي نحن فيها وهي الحجر فلم يذكر الله عز وجل فيها الطعام، ولم يذكر فيها أيضا ذكر البشارة لأسارة عليها السلام. وقد أتت الإشارة إلى هذه القصة وهذا الأمر في سورة ثالثة. فما هي؟ صفات. ما الآية؟ غلام من ايش؟ حليم. ايه بعده؟ هل هذه؟ هذا من؟ هذا من؟ اسماعيل ولا اسحاق؟ طيب احنا في اسحاق.
وبشرناه بإسحاق هذه أتت في الصفات بعد ذكر ذلك كله وذكر الذبيح. قال الله عز وجل وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. لكن جاء ذكر الملائكة عليهم السلام ثم معناه ولا تهدسون انتبهوا، جاء ذكر الملائكة وإرسالهم إلى إبراهيم في سورة ثالثة. ما هي؟ ليست الصفات يا أبو محمد. أيوة العنكبوت. أحسنت يا أبو عمر. في قول الله عز وجل ها؟ إيه وش العنكبوت؟ قبلها. أي نعم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى إيه قال إن فيها لوطا. بالبشرى أي بشرى؟ هذه البشرى بإهلاك قوم لوط؟ لا ليست البشرى بل إن إبراهيم عليه السلام كان يعني يرغب أن لا ينزل عليهم العذاب، لكن الله عز وجل قد حتمه عليه. فإنما البشرى بإسحاق عليه السلام. البشرى هنا في سورة العنكبوت بينتها البشرى المذكورة في سورة هود وفي سورة الذاريات وكذلك في سورة الحجر التي نحن فيها. فالقرآن يفسر بعضه بعضا. انتبهوا يا أخوان، القرآن يفسر بعضه بعضا، وينبغي أن ننظر في الآيات ونجمعها. فإذا نظرنا في الآيات وجمعناها فيتبين لنا بإذن الله التفسير، لأن القرآن يفسر بعضه بعضا. ففي سورة العنكبوت قال الله عز وجل ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى، يعني بالبشرى بالولد اللي هو من؟ إسحاق الغلام العليم. قالوا إنا مهلك أهل هذه القرية. جاءوا بأمرين كما في هذه السورة وفي سورة الذاريات وفي سورة هود، بأمرين بمهمتين. المهمة الأولى التي نزلوا فيها أضيافا على إبراهيم عليه السلام فبشروه وبشروا زوجه بالولد إسحاق. ثم المهمة العظيمة الأخرى وهي أنهم جاءوا بالعذاب على قوم لوط. ولوط بلد لوط متاخمة وقريبة من بلد إبراهيم، ولوط ابن أخي إبراهيم عليه السلام. فهنا قال الله عز وجل في سورة العنكبوت ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلك أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. والأضياف هنا المكرمون الذين أشار الله عز وجل إليهم في هذه السورة، ونص على أنهم مكرمون في سورة الذاريات. هل أتاك إيش؟ هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين، وصفهم بأنهم مكرمون. والإكرام إنما يحصل من المضيف، فإن المضيف أكرمهم عليه السلام إكراما بالغا. وقد جاءوا على هيئة رجال وهم ملائكة الرحمن سبحانه. والملائكة الكرام الله عز وجل أقدرهم على التشكل، فهم يتشكلون في الخلق لحكمة الله عز وجل يريدها ويأمرهم بها، كما في هذه القصة، قصة مجيئهم لإبراهيم عليه السلام وكذلك مجيئهم للوط كما سيأتينا. وتشكلوا أيضا عليهم السلام كما تشكل جبريل عليه السلام على هيئة رجل،
في الحديث في الصحيح من السنة، قد جاء في القرآن التشكل أنهم يأتون على هيئات رجال، وكذلك في السنة. ففي الصحيح حديث جبريل المشهور الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومجلس الصحابة وهم جالسون، كان رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، هذا جبريل عليه السلام. حتى لما ذهب قال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. فدل على الملائكة يتشكلون. ومما أيضا يدل على أنهم يتشكلون حديث الثلاثة نفر من بني إسرائيل، الأعمى والأقرع والأبرص، أرسل الله إليه ملكا على شكل رجل. وكذلك حديث الرجل الذي ذهب ليزور أخا له في الله، فأرسل الله عز وجل على مدرجته رجل ملك على هيئة رجل، لا يعني لم يستنكر أن يأتيه رجل فيسأله، كما لم يستنكر الثلاثة هؤلاء الذين جاءهم الملائكة على هيئة رجال يسألونهم، كما لم يستنكر الصحابة رضي الله عنهم مجيء جبريل في وسط الصحابة يسأل النبي صلى الله عليه وسلم. إنما استنكروا ماذا؟ أنه لا يعرفه أحد ولا يرى عليه أثر السفر، أما أنه رجل فهو رجل سبحان الله. فانظر كيف أن الله عز وجل يقدر هؤلاء الملائكة الكرام على هذا التشكل. أما خلقهم الأول الذي خلقهم الله عليه فقد أشار الله إليه في سورة فاطر، في أول سورة فاطر: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة، فهم أولو أجنحة لهم أجنحة يعني متعددة، هذه الأجنحة متعددة. فبين الله عز وجل أن منها ما هو مثنى، ومنها ما هو ثلاث، ومنها ما هو رباع يعني 4، ومنها ما هو أكثر حتى يبلغ العدد إلى 600 جناح كما هو جبريل عليه السلام. فإنه صح في الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم رأى جبريل له 600 جناح يسد الأفق. هذا الخلق الذي خلق عليه جبريل عليه السلام. والملائكة أولو أجنحة لكنهم يتشكلون كما في هذه القصة العجيبة، قصة إبراهيم وقصة لوط، فجاءوا على هيئة أضياف رجال. فلما رآهم إبراهيم عليه السلام هش بهم وبش وأكرمهم واستقبلهم وأضافهم، حتى قيل إن إبراهيم كانت له دار لها 4 أبواب، كل باب مفتوح، حتى إذا جاء الضيف لا يجد بابا مغلقا. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. قال حسان: وإنا لنقري الضيف إن جاء طارقا من الشحم ما أمسى صحيحا مسلما. حسان بن ثابت رضي الله عنه شاعر الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: وإنا لنقري الضيف إن جاء طارقا من الشحم ما أمسى صحيحا مسلما، يعني يكرم. هذا مكارم الأخلاق عند العرب. وأبونا إبراهيم له القدح المعلى في هذا، فأثنى الله عز وجل عليه في إكرامه هؤلاء الأضياف، حتى أنه بالغ في إكرامهم عليه السلام. ووصف الله عز وجل من إكرامه ومبالغته بأنه راغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، وفي الهود: فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. هذا الوصف أو أتى بالعجل السمين الذي ظهر عليه السمن
ليكرم به هؤلاء الأضياف. ثم أيضا أن من إكرام الضيف المسارعة في إقرائه وإطعامه، وهذا يدل عليه قوله جل وعلا فراغ يعني بالسرعة، وقول الله عز وجل فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. هذه كلها تدل على المسارعة في إكرام الضيف وإقرائه، وهذا من فعل إبراهيم عليه السلام. ثم أيضا من ما يدل على إكرامه لضيفه عليه السلام، من إكرامه عليه السلام لضيوفه، أنه أيضا قرب الأكل إليهم، فما كلفهم عناء الذهاب، بل هو يقربه إليهم ويأتي به إليهم، حتى قيل أن من تمام إكرام الضيف أن يؤتى بالطعام إليه، قيل هذا، وقيل أن هذا أبلغ في إكرام الضيوف. وفي قول الله عز وجل ضيف إبراهيم، هنا ضيف مفرد، فهل مقصود أنه ضيف واحد؟ لا، ليس المقصود ضيف واحد، بل هم عدد كما أخبر الله عز وجل، لكن هنا الضيف المقصود به اسم الجنس الذي يشمل كل من اتصف بهذا الوصف، فضيف هنا المقصود به العدد، إما واحدا وإما أكثر، فكل من كان بهذا الوصف يسمى ضيف. فقال الله عز وجل ضيف إبراهيم بمعنى الجنس، وكما قال لوط عليه السلام، كما قال عبد العزيز هؤلاء ضيفي، فأضاف الضيف إلى ياء المتكلم مفرد ولكنه يدل على الجنس. وهذه الآية ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون، جاءت بعد قول الله عز وجل نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ولعل المناسبة بين هذه الحادثة والآية، هذه الآية التي قبلها، يبين الله عز وجل ويضرب مثلا بهذه الحادثة العجيبة الغريبة على عفوه وغفرانه ورحمته بإرسال الملائكة الكرام بالبشرى على إبراهيم وزوجه سارة عليه السلام، وهذا من الرحمة والمغفرة والكرم الله عز وجل. وأيضا يرسل بالعذاب الأليم على قوم لوط، فالملائكة كانت لهم مهمتان جليلتان، المهمة الأولى البشرى لإبراهيم عليه السلام وزوجه، والمهمة الثانية العذاب، إنزال العذاب على هؤلاء المكذبين الذين وقعوا في الشرك والكفر وعاندوا لوط ووقعوا في قاذورة من القاذورات العجيبة التي تأنف منها النفوس الأبية والفطر المستقيمة، وهي إتيان الرجال، إتيان الرجال. فجاءت الملائكة بالعذاب على هؤلاء القوم، قوم لوط، وجاءت بالبشرى على لإبراهيم عليه السلام، فلعل هذا هو السبب في الاتيان بها بعد قول الله عز وجل نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ثم قال الله عز وجل إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. هنا لم يذكر الله عز وجل
في هذه السورة، سورة الحجر يا أبو عبد المجيد، لم يذكر مغسل، لم يذكر الله عز وجل في هذه السورة، سورة الحجر، ذكر الطعام وما قدمه إبراهيم عليه السلام، وإنما ذكر أنهم ضيوف. وهذا يفسره الآيات الأخرى في السور التي في سورة هود والذاريات. هنا قال الله عز وجل: إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. دخلوا على إبراهيم عليه السلام هؤلاء الملائكة الذين جاءوا على شكل رجال. هل يعرفهم؟ لا، لم يعرفهم، حتى الآن لم يعرفهم. قال: إن منكم وجلون. فقالوا سلاما. السلام هنا إما أن يكون المقصود به لفظة السلام الذي يسلم بها الداخل على من يدخل عليه، وهي كلمة لها معنى عظيم، وهي أنك إذا قلت السلام عليكم فإنك تقول كأنك تقول إني أؤمنكم. أحسنت يا عبد المجيد. إني أؤمنكم من جانبي فأنتم في سلام مني، في سلام مني فلا تخافوا مني. فهم قالوا سلاما، فعلى ما وجل منهم وقد قالوا سلاما. والقول الثاني في قول الله عز وجل فقالوا سلاما، أنهم قالوا القول الذي فيه السلام والطمأنينة، ومنه السلام، لفظة السلام. وهذا هو الأقرب، لأن الكلام يطول ويمتد. من مثلا الضيف إذا جاء فإنه لا يكتفي بالسلام فقط ويصمت، بل يسلم ويتجاذب مع مضيفه، ومضيفه يتجاذب معه الحديث ويسأله ويطمئن عليه، فيحصل بين الضيف والمضيف الألفة والتحاب. فهذا هو الأقرب، أنهم قالوا يعني القول السلام، وليس لفظة سلاما، لفظة سلاما بعينها، بل هو القول منه السلام وغيره. وهذا له مثيل في مثل قول الله عز وجل: وإذا خاطبهم الجاهلون أحسنت قالوا سلاما. يعني ليس معناهم يقولون سلاما كلمة، ولذلك يخطئ بعضهم لما يخطئ عليه أحد فيقول سلاما سلاما، كأنه يقول أنت جاهل. فقد يعني إذا فهم ماذا يريد بهذه الكلمة فقد يغضب ويشتد الأمر. فليس المقصود أن يقول كلمة سلاما، بل المقصود في الآية في سورة الفرقان: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، بمعنى يقولون الكلام الطيب السليم اللي يدفع جهل الجاهلين، يدفع جهل الجاهلين بالكلام الحسن الذي معناه السلام، وليس لفظة سلاما بعينها. وهنا إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، يعني يمكن أن يكون بهذا المعنى، أو يكون كلمة سلاما بمعنى السلام الذي يقولها القادم على من يقدم عليه. قال: إن منكم وجلون. فما دام أنهم قالوا سلاما وسلموا ودخلوا، فلماذا وجل منهم عليه السلام؟ تفسرها الآيات الأخرى. ما الذي يفسرها؟ أحسنتم، رأى أيديهم لا تصل إلى الطعام. فهنا لما لم تصل أيديهم إلى الطعام ولم يأكلوا، وقد سارع إلى جلب الطعام، بينت الآيات مسارعته في ذلك، فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. هذا ثم لا يقدمون على الأكل وهم أضياف. ومن عادة الأضياف أنهم يأتون وإذا قدم لهم الطعام يأكلون، وإذا امتنع الأضياف عن الطعام فإن جرت العادة أن هذا قد يدل دلالة
على أنهم يريدوا شرا، وهذا أمر قد اشتهر بين الناس، فإن الإنسان إذا لم يأكل من طعامك وزادك فقد يكون قد أضمر شرا، فيقال أن هذا هو السبب الذي وجل منه إبراهيم منهم، فقال لهم إنا منكم وجلون. وهل ذكر الطعام في هذه السورة؟ لم يذكر الطعام، وإنما ذكر الطعام في سورتي هود والذاريات. واضح؟ قال إنا منكم وجلون، يعني وهذا قال فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم في سورة هود، وفي سورة الذاريات فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة، يعني بعد امتناعهم عن الأكل. ما الذي منعهم من الأكل؟ إنهم ملائكة فليسوا مثل البشر، وإنما أراد الله لحكمة يريدها أن يجعلهم على هيئة رجال، لكنهم لا يأكلون ولا يشربون لأن أمرهم ليس كامل البشر. فهنا أعلن وبين خوفه منهم وأظهره لهم، فلما قال لهم ذلك ماذا قالوا؟ قالوا لا توجل لا تخاف، يعني طمأنوه بإيش؟ بإخباره أنهم رسل الله وأنهم يحملون بشارة من الله، قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. هنا انقشع عن إبراهيم عليه السلام الوجل وذهب عنه الروع، كما قال الله تعالى في سورة هود فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. هذا يعني انقشاع تام للوجل والخوف، لأنهم إيش؟ كشفوا عن حقيقتهم وأخبروا أنهم رسول الله، لأنه لا يأتي بالبشارة بالولد إلا إيش؟ إلا أن يكونوا ملائكة، وهنا أخبروا إبراهيم عليه السلام بأنهم ملائكة، كما أخبروا لوطا عليه السلام أنهم إيش؟ ملائكة، إنا رسل ربك. هنا أخبروه لما أصابه كما سيأتينا أصابته الشدة والقلق من رغبة قومه أن يأتوا هؤلاء الأضياف، فأخبروا لوطا عليه السلام أنهم ملائكة وأنهم رسل الله، كما أخبروا هؤلاء الرسل الملائكة الكرام إبراهيم بأنهم رسل الله وأنهم قد جاءوا بالبشرى. وقبل أن يذهبوا إلى لوط وقوم لوط كانت المهمة الأولى لهم أن يأتوا إبراهيم ويبشروه بالولد. وهذه البشارة التي ذكر الله عز وجل بقوله في هذه السورة قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم، سبقتها البشارة بالغلام الحليم الذي ذكر أبو محمد، التي في سورة الصفات سبقتها البشارة بالغلام الحليم، كما في الصفات في قول الله عز وجل فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وهذا يدل على أن الغلام الحليم المذكور في سورة الصفات بوصفه ولم يذكر باسمه هو قطعا إسماعيل عليه السلام، وأن الغلام العليم الذي ذكره الله عز وجل في إيش؟ في سورتين
في الحجر والذاريات وصفه بأنه عليم أنه إسحاق عليه السلام. وهذا من الأدلة من القرآن على أن الذبيحة عليه السلام هو إسماعيل. وكان بين إسحاق وإسماعيل من الزمن كم؟ 13 سنة تقريبا أو 12 سنة كما ذكروا، يعني زمن طويل. فهنا وصف الله عز وجل الغلام بالعليم، وفي الذاريات كذلك وصفه ولا لا يا عبد المجيد بالعليم، فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم في الذاريات. وهنا إنا نبشرك بغلام عليم، فالوصف هنا العليم، والوصف في الصفات حليم لإسماعيل عليه السلام. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. يعني إبراهيم عليه السلام قال هذا تعجبا ولا استبعادا؟ تعجبا، ولا يمكن أن يكون استبعادا، فهو استفهام تعجب، يتعجب أن من هذه المعجزة والكرامة له ولزوجه، بأن الله عز وجل خرق العادة البشرية التي يعني يستبعد منها أن يولد لرجل كبير طاعن في السن وامرأة أيضا طاعنة عجوز في السن. فسارة عليها السلام زوج إبراهيم عليه السلام كانت عجوز، وأخبرت عن نفسها بأنها عجوز، آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. لا، بل هناك أمر ثالث، وأنها عقيم. قالت يا ويلتى أألد قالت في سورة الذاريات فصكت وجهها، أحسنت، وقالت عجوز عقيم. لماذا لم تقل عن إبراهيم أنه العقم إما أن يكون من الرجل أو يكون من المرأة؟ كيف عرفت أنها منها؟ لأنه إبراهيم عليه السلام قد أخذ تسرى بهاجر، وهي التي أعطته هاجر وأرادت أن يولد له، فهي عليه السلام من إحسانها بزوجها أهدت هاجر كما مر معنا في سورة إبراهيم إلى إبراهيم فتسرى بها وأنجبت له إسماعيل، وكان بينهم 13 سنة. فهنا علمت يقينا أنها عقيم، لأنه ولد له وهو كبير أيضا، وكانت هاجر صغيرة. يعني إذا كان الرجل كبيرا والمرأة صغيرة يمكن أن يولد، لأن الرجل عنده قدرة يتبقى القدرة له حتى ولو كبير. أما أن يكون الرجل كبير والمرأة كبيرة فهذا يعني يكون بعيدا، فكيف وهي إيش؟ عقيم. فثلاث أمور كلها أسباب تمنع من وجود الولد، لكن الله عز وجل أكرم هذا النبي الكريم خليل الرحمن، وأكرم هذه المرأة سارة عليه السلام بهذا الولد. وذكر الله عز وجل هذه الأخبار وهذه القصص العجيبة في هذه السور. ولذلك الله عز وجل قال في سورة هود قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت
إنه حميد مجيد. فأثنى الله عز وجل عليهم وأنزل عليهم الرحمة والبركة، هذا البيت المبارك الكريم الذي إيش منه ظهر الأنبياء عليهم السلام. إسحاق عليه السلام، كل الأنبياء من بني إسرائيل من بعد إسحاق. وإسماعيل الذي ولد من هاجر هو الذي جاء منه نبينا صلى الله عليه وسلم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. هذا الذي قاله إبراهيم عليه السلام ليس استبعادا بل تعجبا، ولكن هذا القول قد يفهم منه السامع أنه يستبعد، لأنه يشترك هذا اللفظ بين المستبعد والمتعجب. ولذلك قالت الملائكة بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. فهنا يسارع إبراهيم عليه السلام ليزيل ما قد يفهمه السامع من قوله أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون، فيقول ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. فأزال هذا الفهم الذي قد يتبادر إلى من يسمعه أنه يستبعد هذا، بل هو لا يستبعده وإنما يتعجب من هذا الأمر أن يكون، وهذا التعجب تعجب إيماني، بحيث يكون يعني إيمانا بقدرة الله عز وجل وأنه قادر على كل شيء، فيوجد الولد مع هذه الموانع التي في العادة تمنع من وجوده، وهو الكبر من إبراهيم عليه السلام والكبر من سارة عليه السلام مع العقم لسارة. لكن الله عز وجل يمن على إبراهيم ويمن على سارة بالولد ويبشرهم ويضفي عليهم الرحمة والبركة. رحمة الله قالوا وتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.